شوفي حاجه قربي شويه هاكا صافي انا فرحانه لتواجدي المغرب لانني غنتلاقى مع جمهور المغرب واللي توحشوا بزاف بصراحه وفرحانه بزاف لانني الحمد لله ما خيبتش ظنهم ورفعت راسهم في الطريه المغربيه وان شاء الله دائما يبقاو يدعموني ويصوتوا ليا باش نوصل لاخر المشوار ونربح في الفينال ان شاء الله ويكون لقب عرب ايضا لقب مغرب ان شاء الله. والام ديالك هذا الشيء اللي قالته هو اللي كنتمنى انا كنتمنى تاخذ اللقب وترفع راس المغاربه كلهم وتفرحهم كما ساندوها وصوتوا ليها حتى هي تكون عندنا حسن الظن ديالهم. كلشي كيصوت ليها المغاربه وماشي المغاربه كلشي كيصوت عليها. صاحبي امولاي شريف حيد راه صاحبي ها يا صاحبي برسينا صاحبي لا تما تا خويا بنات يلا يلا دنيا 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 عاودوا شوف فينا هنايا بنات بنات محرج محرج يلا Oh!
كريم. انا بصورك وانت بتصورني. احسن ما تفكرني ما بحب صورك. الدنيا مهلين فيك بصح. والله لو هلين فينا. زوين بزاف المغرب، فرحانة بزاف لأن رفعت رايت بلادي ووصلت القلوب بالجمال المغربية، وكنتمنى أنهم دائما يدعموني ويعني يدعموني ووصلوني لآخر مشوار ويكون لقب مغربي إن شاء الله. وكنبغي بلادي بزاف مثل المغرب. وعاش وعاش التاريخ. انا فرحانه بزاف لوصولي لهذه المرحله لانني شرفت بلادي ورفعت رايه المغرب، ووصلت المطار محمد الخامس لقيت استقبال باهر يعني بالجماهير المغربيه والدقه المراكشيه. ما كنتش متخيله انني غنوصل لقلوب المغاربه بهذه الدرجه، وكنتمنى انني نكون شرفتكم ورضيتكم، وكنتمنى انه ان شاء الله اللقب يكون مغربي 100%. بالنسبه للمنافسات كي دازت كانت مزيان؟ المنافسات كانت يعني لانه كانت اصوات رائعه، كنا في منافسه قوية، ولكن الحمد لله ربي وفقني وما خيبنيش، ما خيبش ظن المغاربة والعالم العربي، والحمد لله الناس صوتت لي وحبتني والحمد لله خير. شكرا. Thank you.
الناس يصوتوا على رقم 3 وحنا نضمن هذا الشيء. هذا الريتور افراح من الفراج والحمد لله يكون خير ان شاء الله. كلمه ديالي واسيدي الله يعاونها، الله يجيب لها شي نجاح اللي اكثر من هذا. حنا راه فرحانين فرحانين بزاف، لحقاش الدنيا هذه بنت بنت الفن وجايه من واحد واحد الشجره. قول لي سي علال، واش انت صوتي على الرقم 3؟ ها انت صوتي عليها؟ لا والله الا ماشي بنتي معجبه بها اكثر مني هذه. ماشي مره ماشي على تصف ماشي بلي ماشي جوج اسيدي مشرفين. واخا ما مشيناش صوتنا على سميتو، انا مصوتي المقلوب للعبد الله، انا علاش جاي دابا؟ انا قلت لك هذا الصوت هذا